هل نحن وحدنا في هذا الكون أم أن هناك كواكب أخرى عامرة بالحياة؟ سؤال حير العلماء. هذا ما سنحاول الإجابة عنه في هذه الحلقة. ولكن أولا اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس دعما لنا ليصلكم كل جديد. إن الاكتشاف المؤخر الذي حققته وكالة الفضاء الأمريكية ناسا من خلال تلسكوب كيبلر الذي يبحث عن الكواكب ليس سهلا، إذ أعلنت الوكالة عن اكتشاف تلسكوب لكوكب يزيد حجمه بمقدار 10% عن كوكبنا، وفي نفس النطاق المأهول عن النجم الذي يحوم حوله الكوكب الجديد المسمى كيبلر 186. ففي نظامنا الشمسي يعتبر كوكب الأرض الوحيد المتواجد ضمن المنطقة المأهولة، وهي المنطقة التي يمكن فيها للمياه أن تتواجد في حالتها السائلة دون غليانها وتبخرها بسبب القرب من الشمس، مثل ما يحدث في الزهرة، أو تحول هذه المياه إلى جليد كما يحدث في المريخ. إن الكوكب الجديد الذي تمت تسميته حاليا كيبلر 186 يبدو بأنه يحتل الموقع ذاته من نجمه، مقارنة بالمسافة التي تفصل الأرض عن الشمس، أي ليس حارا للغاية أو قارس البرودة، بل معتدلا، وهو الكوكب الوحيد الذي اقتربت صفاته للأرض بهذا الشكل، قد نضطر إلى تسميته بالأرض 2. في وقت لاحق، يمكن لتلسكوب كيبلر أن يعثر على الكواكب الشبيهة بالكوكب الجديد، وأن يخبرنا عن حجم تلك الكواكب، لكن لا يمكنه أن يخبرنا عن طبيعة هذا الكوكب، أو صفاته. هل طبيعته صخرية مثل الأرض؟ وهل يحتوي على غلاف جوي رقيق ومحيطات قارات؟ أم هل يملك غلاف جوي سميك مع لب صخري صغير الحجم؟ أم هل الكوكب مكون بالكامل من قطعة معدنية واحدة بدون أي غلاف جوي؟ أم هل يمكن أن تشكل طبيعته مفهوما جديدا لنا؟ تم خلال العقد الماضي اكتشاف حديقة هائلة من الكواكب باستخدام الأسلوب ذاته عن طريق التلسكوبات، والتي تراوحت لتشبه عطارد الحار بطبيعته إلى كواكب عملاقة أكبر بأضعاف من حجم الأرض، هذا بالإضافة إلى التنوع الشاسع والمذهل في تركيب الكواكب والأقمار التي يحتويها نظامنا الشمسي، والتي عثر عليها خلال ال4 عقود الماضية. وحتى لو لم يتضح بأن طبيعة كوكب كيبلر 186 قريبة لكوكب الأرض، إلا أن عدد الكواكب الشبيهة بكوكبنا صاعق، إذ قام تلسكوب كيبلر في مهمته التي استغرقت 4 سنوات باستكشاف جزء صغير من الفضاء، وهي مساحة يمكن أن تعادل مساحة السماء التي تحتلها قبضة يدك إذ ما رفعتها للأعلى. واكتشف كيبلر وجود أكثر من 1000 كوكب في هذه المساحة الصغيرة، تدور حول نجوم قريبة منا. وكوكب كيبلر 186 يبعد عنا 500 سنة ضوئية، أي أنه قريب بمقاييس مجرتنا، لكن إن قمتم بمضاعفة نتائج مهمة كيبلر لتمتد على مساحة 100,000 سنة ضوئية، أي مساحة مجرة درب التبانة، فإنك ستكتشف وجود مليارات الكواكب التي يشابه حجمها حجم كوكبنا. وهذا في مجرتنا فقط، والتي يحتمل بأن العديد منها تدور في المناطق المأهولة، وقد اكتشف بأن النجم الذي يدور حوله كوكب كيبلر لديه نصف حجم وكتلة الشمس تقريبا، ولذلك هو أقل لمعانا من الشمس. كما أن الكوكب يقع على بعد 4.5 مليون كيلومتر من نجم، في حين أن الأرض على بعد 105 مليون كيلومتر من الشمس. فإذا كنت تقف على سطح هذا الكوكب سيظهر لك نجمه وأكبر بنسبة 30% بالمقارنة بظهور الشمس من على سطح الأرض. ومع ذلك سيحصل كوكب كيبلر 186 على كميات أقل بقليل من ضوء نجم مقارنة مع ما تحصل عليه الأرض من الشمس.
والآن يندفق علماء الفضاء من كل صوب وناحية لمعرفة المزيد عن كوكب كيبلر 186 والعوالم الجديدة التي تم اكتشافها حديثا، كما يتم تخطيط مهام جديدة يمكنها أن تبني على النتائج التي توصلت إليها مهمة كيبلر، الذي توقف عن جمع معلومات عن الكواكب الجديدة العام الماضي. يمكن أن تكون النتائج للدراسات المقبلة عميقة، خاصة إن تمكنوا من العثور على غلاف جوي للكوكب الجديد، وبالأخص إذا احتوى الغلاف للكوكب على بخار للماء وأكسجين أو غاز الميثان. وهي دلائل قوية على قابلية الكوكب لأن يحتضن الحياة. ولكن تواجد الكوكب في المنطقة المأهولة وتوفر غلاف جوي لا يعني بأن الكوكب يجب عليه بالضرورة أن يكون موهولا، فالعلماء يضعون هذا الاحتمال في نطاق نتائج أبحاثهم. وبالنظر إلى أن الغلاف الجوي للكوكب غير معروف، ونوع الطقس أو درجات الحرارة غير واضحة، وملامح سطح الكوكب لا تزال لغزا لعلماء الفضاء، فهم يعلمون فقط أن ذلك الكوكب موجود عند مسافة مناسبة من نجمه ليسمح بوجود الماء على شكل سائل. تشير القياسات إلى أن كوكب كيبلر 186 F أكبر بحوالي 11% من كوكب الأرض، على الرغم من أنه لا يمكن تحديد الجاذبية. الكوكب موجود خارج المجموعة الشمسية من دون معرفة تركيبته. إذا كان هذا الكوكب صخري مثل الأرض، أي ثلثه مكون من الحديد والثلثين من سليكات الصخر والماء والجليد، ستكون الجاذبية مشابهة لتلك الموجودة فوق كوكب الأرض وفقا لتقديرات الباحثين. في حين أن الأرض لديها 365 يوم في السنة، يستغرق كوكب كيبلر 186 F حوالي 130 يوم أرضي للدوران حول نجمه، ومن المتوقع أن يكون المدار شبه دائري، لذلك من المحتمل أن لا يواجه اختلاف في درجات الحرارة الموسمية نظرا لبعد الكوكب عن نجمه. ولكن مثل الأرض، قد يكون لديه فصول بسبب الميل المحوري الذي يؤثر على كمية أجزاء الضوء المختلفة التي يتلقاها الكوكب على مدار العام. وبالتأكيد هنالك الكثير من علماء الفضاء يسلطون أجهزة المراقبة على الكوكب الجديد للتأكد من وجود أي علامات أو ترددات غريبة، أو يمكن أن يعثروا على إشارة أخرى. تحية فضائية موجهة نحونا من جيراننا علماء الفضاء على كوكب كيبلر 186، الذين يحاولون الإجابة على سؤال لطالما حيرنا جميعا: هل نحن وحدنا في هذا الكون؟